Similar pronunciation but different meaning in English and in Dutch. Part 2. أول حاجة small. بالهولندي معناها ضيق او نارو يعني، لكن بالانجليزي معناها صغير. تاني حاجة mall. بالهولندي معناها مجنون. وبالانجليزي المول الشوبينج يعني. تالت حاجة هور. بالهولندي معناها زي دير مثلا عزيزي، صح؟ شوية. انجليزي طبعا معناها مش حلو. مش حلو. Don't do that. رابع حاجة leaf. بالهولندي معناها مثلا شخص لطيف او محبوب او سويت او حلو كده. انجليزي معناها ورقة شجر. خامس حاجة driven. بالهولندي معناها بيطفو، لكن بالانجليزي معناها بيسوق. سابع حاجة ستوك. بالهولندي معناها زي عصايه مثلا او عكاز. الانجليزي مثلا بتستعمل لو مثلا هتشتروا حاجه اونلاين وبتبقى موجوده ان هو موجوده لسه، فبتبقى مكتوب ان هي يعني موجوده حاليا، او مش عارفه بتبقى مكتوبه ايه بصراحه، بس موجوده في الماركت يعني. تامن حاجة like. بالهولندي معناها جثه، لكن بالانجليزي معناها زي او معجب. تسعة حاجة stem. بالهولندي معناها صوت، لكن بالانجليزي معناها اللي هو الجزء اللي بيبقى في الزرعه، بس مش الزهره نفسها مثلا ولا الروتس بتاعتها اللي في النص بقى. 10 حاجة spell. بالهولندي معناها لعبه، لكن بالانجليزي معناها يستهج الحروف.